باهي الاولاد في البارتي التروازيام بارتي باش نحكيو على فينومين دو شارج دان كوندنساتور. باهي نحن شنو قدامنا سيركوي. السيركوي هذه شنو فيها جينيراتور دو تونسيون. تو ولينا نعرفوا اللي يبدا هكا جينيراتور دو تونسيون اللي ليفر اون تونسيون كونستانت. باهي عندنا كوندنساتور دو كاباسيتي سي وعندنا ريزيستور دو ريزيستانس غران تير وعندنا كوميتاتور في يا اما يمشي البوزيسيون 1 يا اما يمشي البوزيسيون 2. في البوزيسيون 1 الاولاد دونك البوزيسيون هذه تتسمى شارج دون كوندنساتور معناها باش يتشارج الكوندنساتور. في البوزيسيون الثانيه دونك في البوزيسيون الثانيه دونك باش تصير عمليه ديشارج. هذا هو شنو الفرق بين كي يبدا الشارج كي يبدا فما تونسيون فما جينيراتور هو فما جينيراتور و ديشارج معناها ابسونس دان جينيراتور دون سورس. معناها باش يولي نرجعوا للفيديو الاول اللي هو سو كومبورت كوم الكوندنساتور سو كومبورت كوم ان جينيراتور. هو اللي باش يعطي الجينيراتور هو اللي باش يعطي الانرجي باش يخلي الريزيستانس هي تخدم. واضح الاولاد؟ باهي الاولاد هذه في خذينا البارتي تاع باش نخليو الكوندنساتور يتشارجا. باهي هذه في البوزيسيون 1 قبل ما نحطوا الكوميتاتور دونك الانترابتور. باهي حطوا في بالكم حاجه انه هاي ركزوا معايا الاولاد انه à t égale à 0 la tension aux bornes d'un générateur اللي هو générateur de tension égale E كما قلنا انه générateur de tension معناها délivre une tension constante. Par contre la tension aux bornes d'un condensateur est nulle. علاش نول؟ على خاطر مازال ما تشارجيش معناها مازلنا ما حطيناش الانترابتور. واضح؟ باهي هذا في ليتا انيسيال. باهي نمشيو في ليتا اتي معناها فما او كور دو طون تو سامبلومون كي تبدا مي او كور دو طون دونك كاس باس شنو باش يصير. باهي كي ناخذوا الجينيراتور هذا هاكا جينيراتور دو تونسيون وعندنا كوندنساتور l'interrupteur donc ها هو l'interrupteur K générateur donc E. شو كيفاش نو باش يصير الاولاد؟ اول حاجه فما intensité de courant ها intensité de courant اللي هي petit t. ردوا بالكم تعملوا ماجوسكول. الكورون سيركول معناها من البورن بلس فيغ البورن موان. اما ردوا بالكم فما حتى حاجه هوني معناها الكورون ما يتعداش فماش كورون داكور فماش سيركولاسيون il n'y a pas de circulation de courant هوني de courant. ردوا بالكم منها الاولاد. دونك الكورون يمشي من البورن بلس للبورن موان. مي كيفاش يتعبى معناها كيفاش تصير كيفاش يتشارج الكوندنساتور هذه. باهي توا ركزوا معايا. دونك الكوندنساتور ها هو شو باش يصير. الكوندنساتور نعمل معناها ايتود ميكروسكوبيك avant de le mettre avec le générateur. قبل ما نحطوه مع الجينيراتور chaque armature شنو قلنا عليها راهي électriquement neutre. معناها شنو électriquement neutre؟ معناها الكونتيتي دو شارج ايجال 0 في الA والكونتيتي في الشارج تاع البي ايجال 0 زاد. داكور بي زاد هذه سي معناها موان هنا بلس بي هذه avant
قبل ما يصير عمليه الشحن تاع الكوندنساتور. توا او كور فهمتوها ولا هذه افون معناها شاك ارماتور راهي شاك ارماتور عندها لي دو ارماتور معناها الارماتور الكتريكمون نوتر. باهي توا او كور الاولاد او كور كي نحطو توا جينيراتور سورس دينيرجي حتى جينيراتور دو كورون كيما هكا راه البرانسيب كيما هكا راه فهمنا. هذا جينيراتور دو تونسيون يعني اي لي معناها الكورون se déplace de borne plus هاكا vers البورن موان. شنو قلنا عليها هاكا سي بون. باهي البورن موان. باهي شفت لي زيليكترون هوني لو بلوس شنو قلنا عليه نحنا سيني موان هاهما باهي نبدل الكولور كي يبدا الكوندنساتور باش توصل له الكونتي دينيرجي لي زيليكترون هذه الالكترون هذه سو ديبلاس فيغ هاكا تمشي لهوني شفتها هاي. شنو باش يصير بيناتهم هذوما الزوج؟ هذوما باش تولي نول. داكوغ شنو باش يقعد؟ باش يقعد سيني بلوس وسيني موان. هاو باش نصورها هاي باش نصور هذه الكوندنساتور. شنو الاولانيه انه هي هنا فما هنا بلوس وهنا موان. نعاود هنا تو الالكترون هذا شنو قلنا انه لي زيليكترون ميغرو دو لا borne négative d'un générateur هاو هوني لي زيليكترون يمشي من البورن نيجاتيف تاع الجينيراتور et s'accumule sur l'armature B. هذه A وهذه B. d'accord donc الموا هذه لي زيليكترون الثاني باش يمشي فما اتراكسيون فما شنو باش تصير فما accumulation هنا d'accord فما انتراكسيون كولومبيين معناها انتراكسيون بين الموا والبلوس هكا سا نول. دونك شنو باش تقع باردون هوني بين سيني موا هاو لي زيليكترون هذوما سا نول. ب الثالثه تو اكسيتيرا الثالثه باش تمشي لي زيليكترون سي ديبلاس باش تجي بحذا هوني باش سا نول. من بعديك الثالثه هوني هكا فزت الوحده هاكا سي بون هوني. هذا البرانسيب دو فونكسيونمون كيفاش تصير عمليه الشحن تاع الجينيراتور. داكوغ سيني موان شنو باش يقعد هنا فما سيني بلوس معناها لي بروتون هما هذا بروتون وهذوما لي زيليكترون قاعدوا لي زيليكترون. دونك شنو باش يصير ابري انه شاك ارماتور l'armature A chargée positivement l'armature B chargée négativement. هذا ابري وقتاش توفى عمليه الشحن الاولاد وقت اللي توصل التونسيون او بورن دان جينيراتور ايغال التونسيون او بورن دان كوندنساتور. واضحه الاولاد فهمتوها؟ دون c'est-à-dire la tension au bord d'un générateur ها هي راح نعاود باردون باهي نبدل الكولور معناها كوندنساتور هوني هذا جينيراتور. شفت ابري شنو صار انه لي زيليكترون هنا لي بروتون وهنا لي زيليكترون. داكوغ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 دونك قد اللي موجود في الارماتور البي قد الموجوده في الارماتور الA قد موجوده في الارماتور B. داكوغ معناها كي نعمل السوم QA بلس QB نول معناها لي دو الكتريكمون نوتر. داكوغ دونك هذه جينيراتور دو تونسيون. فهمنا؟ واضح؟ دونك لا تونسيون معناها لا تونسيون au borne d'un condensateur معناها c'est-à-dire
la tension au bord d'un générateur égale la tension aux bornes d'un condensateur. Tout simplement. معناها U c'est à t tend vers l'infini. معناها وقت توصل وقت يتشارج الكوندنساتور égale à E tout simplement. واضحة؟ كي نعمل معناها différence de potentiel entre les deux armatures معناها البوتنسيال هذا V out البوتنسيال هذا تاع البي معناها différence de potentiel توصل égale à 0 égale à E pardon. واضحة؟ Donc tension aux bornes d'un condensateur égale tension aux bornes d'un générateur. هذا يتسمى الأولاد c'est le phénomène de charge du condensateur. معناها كي يقول لك décrire le phénomène de charge du condensateur شنو باش تقول؟ تقول أنه les électrons migrent de la borne négative du générateur et s'accumulent sur la borne l'armature B du condensateur qui se charge négativement. Le B est chargé négativement. Alors que معناها كيفاش تصير هذه par interaction colombienne معناها بين البروتون والإلكترون. Les électrons libres de l'armature A migrent vers la borne positive du générateur. معناها شنو باش يصير؟ باش تصير انه création de différence de potentiel entre les deux armatures. معناها باش تصير فما tension باش تصير بين les deux armatures. d'accord يعني قد معناها هوني pardon B. Donc, différence de potentiel. Si fama création de potentiel différentiel bien les deux armatures. D'accord? Il y a une charge QA égale moins charge de B. D'accord? C'est phénomène de charge d'un condensateur. D'accord? B. Quand nous sommes في position 2 l'أولاد. معناها كي يبدا عندنا كوندنساتور دو كاباسيتي سي اللي هو ولهنا في لارماتور لهنا هذايا الكوميتاتور في البوزيسيون 2 وعندنا هوني ريزيستانس. شنو باش تصير كي يبدا فما كوندنساتور ريزيستانس يعني فما ديشارج d'un condensateur. معناها شنو ديشارج d'un condensateur؟ معناها باش يفرغ الشحنه نتاعو باش يفرغها عند الريزيستور دو ريزيستانس R. مش هو شنو قلنا عليه مش شاك ارماتور راهي هي معناها كل واحده هذه A وهذه B. صح لي الA هي شارجي بوزيتيفمون والB راهي شارجي نيجاتيفمون. B. Qui si on met le commutateur dans la position 2, puisque le condensateur est complètement chargé, il se décharge dans le résistance. Donc, courant, le courant, les électrons. D'accord? شنو قلنا هوني الاولاد؟ قلنا انه الكوندنساتور وقت اللي في العمليه ديشارج باش سو كومبورت كوم ان جينيراتور. سي عليه معناها الكورون باش يخرج بالبورن بوزيتيف. اهو كورون شفتوها اهو شفتوها هذه وقت اللي في العمليه ديشارج الكوندنساتور سو كومبورت كوم ان جينيراتور. هاني عاودت لكم. اما لي زيليكترون شنو باش يصيروا لهم الاولاد؟ لي زيليكترون les électrons باش يكون عكس الكورون. نعرفوها نحن les électrons ils se déplacent معناها من البورن نيجاتيف vers البورن بوزيتيف. par contre le courant circule من borne positive vers une borne négative. D'accord? Donc les électrons les électrons واضحة؟ donc les électrons باش يخرجوا من البورن من l'armature B vers l'armature A. Donc, le B
perd des électrons, donc le B en bas de la couleur, donc le B perd des électrons. أما le A gagne des électrons. معنى شنو؟ يعني ال B فما défaut d'électrons، أما l'armature ال A فما عندها un excès d'électrons. واضحة؟ معناها ماشي الكوندنساتور ماشي يفرغ وين يفرغ في الريزيستانس. داكور؟ يعني الكوندنساتور معناها البوتنسيال فما création de potentiel entre les deux armatures. Donc différence de potentiel entre les deux armatures معناها هاي الكوندنساتور. علاش؟ خاطر قلنا ان الكوندنساتور se comporte comme un générateur في الكا نتاع شنو؟ في الكا نتاع الديشارج دو كوندنساتور. واضحه؟ دونك لي زيليكترون كالعاده نفس الحكايه، لي زيليكترون باش يمشيو حتى يكلهوني، معناها باش تولي لهنا نول، من بعديك هذي كرياسيون معناها انتراكسيون gravitation colombienne معناها entre le proton ou les électrons. d'accord؟ les électrons هذوما. donc باش يرجع الكوندنساتور في اخر لحظه، باش يرجع الكوندنساتور électriquement neutre. معناها charge QA égale QB égale 0. d'accord؟ هذا هو اللي شنو البرانسيب تاع الديشارج دان كوندنساتور. donc la tension au bord d'un condensateur معناها diminue au cours du temps. واضحه؟ par contre في الشارج دان كوندنساتور la tension au bord d'un condensateur augmente au cours du temps، معناها خاطر العمليه خاطر الجينيراتور ماشي يشارج الكوندنساتور. par contre في الديشارج تاع الكوندنساتور ماشي تونسيون ماشي تنقص. واضحه؟ فهمنا؟ معناها في الشارج دان كوندنساتور لو كوندنساتور في اللحظه هذيك راهو ريسبتور، معناها يستقبل il reçoit l'énergie. اما في الديشارج سو كومبورت كوم جينيراتور. ردوا بالكم تنساوها المعلومه هذه، ردوا بالكم تنساوها. داكور؟ هذا هو البرانسيب دو فونكسيونمون دان كوندنساتور. السانكيام بارتي باش نحكيو على الجينيراتور دو كورون مع الكوندنساتور.